رحبوا. ليه نعمل موضوع النقابة ده يا اخي؟ انا ناهد جبرة برضه كلمتها. كذا راح اقول الشعر. ناهد جبرة برضه كلمتها، قالت لي بظبطك. الشعر. الشعر، التحية لكم، هاني السوداني، الفنان الجميل هاني السوداني، وصديقي اللي اسمه قاعد انساه طوالي. خليه. خليه، يلا اسمه خليه. حمزاوي يا أخي. اسمه خليه. أبو الرجال. ابو الرجال عزام يا اخي، انا هقوم أقول لكم. حمزة ما حمزاوي. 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 قالوا لنا سوق تجاري، نقل طاري، عيش تجاري. قلنا لهم شعبي جايع، شعبي حافي، شعبي عاري. قالوا لنا في الشريعة الحرامي القطع ساري. قلنا لهم ده الحرامي الحق ضايع في البنوك وما هو داري. قالوا لنا الفتوة نحن قوة وبكرة نعلن الطوارئ. قلنا لهم نحن عزة وقوة فزة ونحن مخرج للطوارئ. قالوا لنا نحن بالكاش نشتريكم وكان بيته بكرة بنجدد سواري. قلنا لهم كم ثورجي فينا حلل لنا دمه ببخاسة سعركم بوضيعكم ما هو شاري. قالوا لنا في بيوتكم، في نفوسكم، في اكلكم نحن فيها وكان بيته سلاحنا ضاري. قلنا لهم والله لا لا، نحن من نسل الحضارة والشهامه، نحن ترهاقه دمه فينا وفي عروقنا ديما جاري. قالوا لنا اللي بيجينا نحن بنأمن جناه، نحن بنسدد خطاه، نحن نديه الوزارة حتى لو ما هو قاري. قلنا لهم والله لا لا، بسواعدنا الفتية بنزرع ارض السمر دي وتبقى بيناتنا السكينة، بعباغرتنا اللي بيقروا بكره بنعمر بلدنا الغراي والمداين والصحاري والضحاوي. قالوا لنا ما اكلنا وكان اكلنا ما شبعنا وكان شبعنا ما روينا وكان روينا بكره نتبع البخون الظل فارق. قلنا لهم ما تعبنا من بلدنا بس زهقنا من ولدنا السجن والسرقنا والفرض عيش التجاري. قالوا لنا وقلنا ليهم قيدونا وسرنا فيهم. قالوا قلنا قلنا قلت قلنا ليه وانتوا قلتوا. قالوا لينا ما أنا قلنا قلنا ليه وانتوا برا. قالوا لينا ايوه برا، واتشبكنا واتصرعنا واتهجرنا وربي في شان التعابة دي مناصب ديما بحال الغلابة والله داري. سوق تجاري، نغل طاري، عيش تجاري والإطاري وسمي هاري والله داري. سوق تجاري، نغل طاري، عيش.